واش عباد الله الراجل الا غير على مرته كيتسمى مريض؟ اسمع، شحال من مرة ما غاتعجبهاش هاد الهضرة. الراجل الا سول مرته فين كنتي، مع من كنتي، معاياش خرجتي، فين دخلتي، شنو لابسه، شنو دايرة، شنو، واش مريض؟ واش مريض؟ دابا الراجل الا غير على مرته، على الملك ديالو، على الشرف ديالو، كيتسمى مريض، كيتسمى نرجسي. اذا الا خلاك تخرجي شنو غيتسمى؟ ديوتي. الا ما سولك لا فين كنتي، لا فين مشيتي، لا مع من دخلتي، لا فين دخلتي، لا فين خرجتي، لا اش كنت كديري، لا اش كتفعلي، لا اش كتركي، هذاك شنو نسميوه؟ ديوتي ولا راجل؟ ما فهمتش منين دابا الراجل يا امره بحالها بحالكم وقالت الحق بلا ما نكذب. غير على مرته، والديوتي يخلي مرته شنو؟ دابا الديوتي هو الراجل والراجل هو الديوتي. قلبتوها، قلبتوها. والله يعطيكم مصايبه ان شاء الله. الله يغفر. صراحة بلا كذوب، يسوى مرا يسوى راجل. شنو رايكم في الفيديو وهاد الهضرة اللي تقول؟